السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثاني الثانوي، اليوم إن شاء الله بناخد درس العمليات على العبارات الجذرية. طبعا يا جماعة تشمل العمليات دي الجمع والطرح والضرب والقسمة، زائد كمان التبسيط. تبسيط يعني هي الضرب مثلا في المرافق، نطاق المقام. تمام كده. نبدأ مثلا أول حاجة بحاجة شيء بسيطة جدا اسمها إيه؟ ضرب الجذور. خاصية ضرب الجذور يا جماعة، الضرب عندي يا جماعة ممكن في حالة إن أنا نفس الدرجة، مثلا الجذر التربيعي للاتنين في الجذر التربيعي كمان للتلاتة هيساوي الجذر التربيعي لست. اتنين ضرب ده بستة. تمام كده. بالمثل الجذر التكعيبي للتلاتة ضرب الجذر التكعيبي للتلاتة تسعة بتساوي الجذر التكعيبي للسبعة وعشرين يا جماعة، اللي هو نفسه كام؟ تلاتة. شوف كده المثال بيقول لي بسط العبارة التالية: جذر 32 إكس أس 8. طبعا الرقم ده يا جماعة ليس له جذر حقيقي طبعا 32، لأنه عدد إيه؟ ليس مربع كامل. ليس مربع كامل. كلمة مربع كامل زي المية، زي التسعة، 25، يعني لها جذر. أضرب رقم في رقم يعطيك 100، أو يبقى جذر المية يا جماعة ب10 مثلا، يبقى المية دي عدد مربع كامل. طب هنا أجيب الجذر إزاي يا جماعة دي؟ إما بطريقة التحليل، إن أنا أحلل الاثنين دول يا جماعة. طبعا دي لو أنت يعني واحد مخه مصحصح شوية هيجيبها من غير ما يعمل ده كله، لكن أبسط شيء التحليل. هيدينا 16 على الاتنين فيها 8 على الاتنين فيها إيه؟ 4 على الاتنين فيها 2 على الاتنين فيها 1. طالما ده جذر تربيعي يبقى كل رقمين يطلعوا بره الجذر بواحدة. لو تكعيبي يطلعوا بإيه؟ ب3، وهكذا. 3 أرقام يطلعوا بواحدة، وهكذا يا جماعة. 2 ضرب 2 ب4، ودي تحت الجذر زي ما هي. يبقى الرقم ده ب4 جذر 2. 4 يقسم مكان فاضي كده تحت الجذر يا جماعة 2 زي ما هي. طب إكس أس 8 تطلع بكام؟ تقسم الأس على الدليل. هنا 2 بس ما تتكتب الاتنين. 8 اسمة 2 يعني 4 يا جماعة، يبقى إكس إن هو الأس كام؟ أس 4. خلص كده السؤال. طب اللي بعده بيقول لي الجذر الرابع يا شباب 16. طبعا الجذر الرابع رقم كام؟ اضربه في نفسه 4 مرات يعطيك 16، اللي هو الاتنين. هذا 2 يا جماعة. A أس 24 نقسم 24 اسم 4 هيدينا A أس 6. طب هنا يا جماعة 13 B أس 13 تقبل اسمه على 4 13؟ لا طبعا. الرقم ده أقسمه حاجتين: B أس 12 عشان تنفع تتقسم على 4 ضرب B، بحيث لو أضرب ده في ده يدينا B أس 13 عادي. تمام. نقسم 12 على 4 فيها 3 B أس 3. تحت الجذر خلي بالك لسه في إيه يا شباب؟ لسه في B اللي هي دي. كمان ملحوظة هنا عندي الأس ده 12 ده زوجي، والدليل ده زوجي. طب والناتج هنا طلع كام؟ فردي، يبقى نعمل له منطق. خدها قاعدة كده عندك: لو الأس زوجي والدليل زوجي والناتج فردي لازم أحط القيمة المطلقة. ناسي حاجة كمان، إن ده جذر رابع. ده جذر رابع، ما اكتبش جذر رابع خلاص. واضح كده؟ طيب مثال هنا برضه أفهم من فهمك. جذر 12 يا جماعة دي أس 3 سي أس 12. ال 12 دي أقدر أقول له بشكل من غير ما أحلل خالص هي عبارة عن 3 في 4. الأربعة تطلع بره الجذر بكام؟ ب2. يبقى 2 جذر 3 أهي 2. سيب مكان فاضي اكتب جذر 3. دي أس 3 يا جماعة، دي طبعا ما ينفعش أصل على 2، ما ينفعش، لا تصلح القسمة. أقسمها دي أس 2 ضرب دي. لما أقسم 2 على 2 فيها 1، يبقى دي أس 1. ها مركزين معايا؟ ده زوجي وده زوجي وده فردي. أعمل كام مطلق يا جماعة؟ طيب السي 12 اسم 2 فيها 6، سي أس 6. تحت الجذر يا جماعة مين؟ جذر 3. طب اللي بعده كده الجذر التكعيبي يا شباب ل 27، عارفين إن هو كام؟ 3. رقم ضرب نفسه 3 مرات بيعطينا 27 اللي هو 3 يا جماعة، 3. طيب واي أس 12 اقسم 12 على 3 تتقسم عادي، فواي أس 4. طب 7 3 ما تنفعش. أقسم دي إلى حاجتين: زد أس 6 مضروبة في 6. 6 اسم 3 يبقى زد أس 2. واضح كده؟ وتحت الجذر مين يا جماعة لسه؟ اللي هي زد أس 1. زد أس 1 بس. تحت الجذر هو التكعيبي. ده الحل. القسمة يا شباب عندي حظر أو محظور إن أنا أخلي في المقام جذر. واضحة كده؟ ما ينفعش في المقام جذر، ما خدنا الترم اللي فات. ما ينفعش في المقام مثلا برضه يا جماعة عدد إيه تخيلي. طب نعمل إيه فيها يا جماعة دي؟ نعمل لها حاجة اسمها إنطاق المقام. إنطاق المقام طبعا دي في الجذر التربيع. مثلا لو عندك كده 2 يعني تحت جذر 5، هضرب بسط ومقام في جذر 5.
أهي، بحيث يا جماعة هنا فوق يبقى 2 جذر 5 وتحت بنقول دايما كنا نقولها إيه، جذر في جذر يعطيك تحت الجذر يعطي 5. بس هل حد سأل نفسه بتيجي زي كده؟ أقول لك جذر التربيع الخمسة معناها 5 أس نص ضرب 5 أس نص كمان، الأساس زي الأساس أجمع الأسس يبقى 5 أس نص زائد نص الواحد يعني 5 في الآخر 5. عشان كده الحكاية هيختلف في الجذر التكعيبي، الجذر الربعي مختلف يا جماعة كده، ما ينفعش أضرب كده مباشرة. تمام كده؟ تعال نشوف كده مثال أو حاجة بالمنظر ده كده. بيقول يا جماعة طبعا بسط إكس أس 6 على جذر واي أس 6. طبعا أول حاجة أعملها أقسم الجذور، أخلي البسط لوحده والمقام لوحده. واي أس 6 7 معلش. البسط سهل تيجي على طول، البسط هتساوي كام؟ 6 اسم 2 يبقى إكس أس 3 خلصت. تلاحظ كمان عندك ده زوج وده زوج وده فرد، يبقى يا جماعة نحط لها كام مطلق بسيط. طب المقام 7 هقسمها لحاجتين، واي أس 6 في واي، اقسم 6 على 2 بره يدينا واي أس كام؟ 3 واي أس 3. وتحت الجذر يا جماعة واي، يعني معناها واي أس نص، ما ينفعش جذر في المقام، أضرب بسط ومقام في جذر واي. أصبح عندي المسألة يا جماعة هي خلي بالك، البسط خلاص محسوم اللي هو إكس تكعيب قيمة مطلقة جذر واي، المقام جذر واي في جذر واي بواي، مضروب كمان هنا في واي تكعيب يدينا واي أس كام؟ يعطينا واي أس 4. واحد هيقول لي طب ليه ما عملناش دي قيمة مطلقة من الأول؟ لأن هضربها في واي أس بره خلاص خلاص، واي أس 4 زوج خلاص ما يحتاج. واضحة كده؟ دي طبعا يا جماعة ما فيهاش الفكرة اللي أنا عايز أقول لك عليها، هنشوفها في السؤال اللي جاي إن شاء الله اللي هو الحكم فهمك. بيقول لي هنا يا جماعة إيه، جذر 3 على 4 واي الجذر الخامس. خلي بالك أول شيء أعمله زي ما اتفقنا أقسمه بسط ومقام الجذر الخامس ل3 والجذر الخامس ل4 واي. طبعا دي أعداد ملهاش جذر أصلا، ملهاش جذر. طيب أعمل إنطاق المقام، أضرب في كام يا جماعة دي؟ خلي السؤال ده أهو 4 واي معناها أس خمس، عشان أخليها أس واحد هضرب بسط ومقام في 4 واي أس كام؟ أس 4 أخماس، 4 على 5 يا جماعة 4 أخماس، بحيث 4 أخماس زائد خمس يدينا واحد. فهضرب هنا أهو، طبعا أكتب دي إزاي بشكل تاني؟ أقول له عبارة عن الجذر الخامس برضه 4 واي، عايز أقول له أس كام؟ أس 4. تخلي الأس هنا أو فوق خالص كده برضه مفيش أي مشكلة يا جماعة، كده أو كده عادي. أو في المقام يا جماعة برضه الجذر الخامس 4 واي، كل ده أس كام؟ 4. اتفقنا من شوية إن دي يا شباب 4 على 5 وهنا 1 على 5. تمام كده؟ هيدينا 5 على 5 اللي هي بواحد في الآخر، يعني في المقام في الآخر يطلع كام؟ تحت هنا 4 واي بس. طب هنا نجيب 4 أس 4 الأول وأضربها كده في 3، أخليها جذر واحد بس. يلا 4 أس 3 ب64، 64 كمان يا جماعة في 4، 4 في 4 ب16 و4 في 6 24 يبقى 25 256. طب كمان مرة ضرب 3 يا جماعة، 6 في 3 18، 3 في 5 ب15 وواحد يبقى كام؟ 16. طيب 3 في 2 ب6 يبقى 7. وهنا يا جماعة 768 واي، الواي أس كام؟ أس 4 والجذر ده خامس. خلص يا جماعة السؤال، خلص على كده. تمام كده؟ طيب طبعا ده يا جماعة حاجات للتوسيطات نشرحها إن شاء الله وإحنا بنحل. بيقول لي بسط يا جماعة الأسئلة دي خلي بالك نحل مثلا تمرين تحكم فهمك. بسط بضرب اللي بره الجذر اللي بره الجذر واللي جوه في اللي جوه. تمام كده؟ وده مش دايما بضرب على فكرة، ممكن ساعات أحللها بسيطة من غير ما أضربها. يلا 6 في 4 يا جماعة بيدينا 24، تحت الجذر 8 ضرب 2 16، سي تكعيب في سي بسي أس 4 نجمع الأسس، الدي أس 5 في دي تكعيب بدي أس 8. معلش مش نكتبها هنا، هي 8 يا جماعة أس 8. طيب
24 بره خلاص. طب جذر 16 بكام يا جماعة؟ ب4. 4 ضرب 24، الأربعة في 4 16 يبقى 96. سي أس 4 اقسم 4 على 2 يبقى سي أس 2. دي أس 8، 8 اسم 2 فيها دي أس 4. كده خلصنا يا جماعة. السؤال اللي جنبه هنا 2 الجذر، طبعا ده جذر رابع يا شباب، ده رابع. هضرب 2 في 3 ب6. الجذر الرابع 8 ضرب 2 16. إكس تكعيب في إكس أس 5 بإكس أس 8. واي أس كام؟ أس 4. يلا الجذر الرابع يا جماعة 16، يعني رقم مضروبه في نفسه 4 مرات دي 16 اللي هو الاتنين. 2 ضرب 6 يعطينا 12. جذر، لا مش جذر معلش، إكس أس 8، 8 على 4 نقسم الأس على الدليل يا جماعة. 8 قسمة 4 فيها 2 بين دي إكس أس 2. واي 4 على 4 فيها الواحد. خلي بالك هنا زوجي وزوجي وده فردي، لازم نحطها كمطلقة يا جماعة، لازم قيمة مطلقة. الجذور المشابهة يا جماعة، السؤال ده لما يجيلك في الامتحان يعني لو حبيت تحل صح 100% بالآلة الحاسبة هيجي معاك صح على طول عادي جدا. بس حبيت تحل ده بالحاسبة عادي يا جماعة. بس طبعا أفكرك أحل معاك عشان تعرف تحل بالنسبة للتحصيلي. بقول لي مثلا هنا يا جماعة هات لي أوجد ناتج جذر 8. راح الصفحة اللي بعدها أهي، ده احنا نخلص 4 جذر 8 زائد 3 جذر 50 يا شباب. الجذر 8 بكام؟ جذر 8 هي نفسها جذر 2 في 4. 4 طلع بره الجذر ب2، يعني 2 جذر 2، 2 جذر 2. طب فيه بره 4 كمان، 4 ضرب 2 يبقى 8 جذر 2. طب جذر 50 يا جماعة، الجذر 50 عبارة عن جذر 25 في 2. 5 تطلع بره الجذر ب5، أصبحت 5 جذر 2. دي اللي هي 55 يا جماعة. 5 جذر 2 ضرب 3 يا جماعة كم مرة هي؟ يبقى 15 جذر 2. ده يشبه ده نجمة عادي، ولو كان ده 2 وده 5 ما ينفعش يتجمع. 8 زائد 15 يا جماعة هيدينا 23 جذر 2. تمام كده. الرقم اللي جنبه ده يا شباب الخمسة جذر 12، طبعا 12 دي قلناها قبل كده. جذر 12 ده قلناها بكام؟ كانت ب3 جذر 2 في 5 يبقى 15 جذر 2. جذر 3 معلش جذر 3. طب ال 27 جذرها كام يا جماعة؟ 3 جذر 3. لو حبيت تحللها كده معلش أتأكدك منك تاني. 27 أهي، على 3 فيها 9، على 3 فيها 3، 3 فيها الواحد. ده جذر تربيعي، ده يطلع بره الجذر بواحدة. طب ودي تحت الجذر زي ما هي، أصبح 3 جذر 3 يا جماعة. ضرب 2 أهي كمان يبقى 6 جذر 3. طب ال 128 نفس الفكرة، نقدر نحللها. ال 128 نقسم على كام؟ على الاتنين. يلا ده 6 ولا كده 4 على الاتنين 32 على الاتنين 16. 2 8 على الاتنين 4 على الاتنين 2 على الاتنين فرق الواحد. طالما تربيعي كل رقمين يطلعوا بره الجذر بواحدة، رقمين بره الجذر بواحدة. تمام كده يا جماعة. 2 ضرب 2 ضرب 2 ب8 جذر 2 تحت كده زي ما هي. يبقى أقوله كده زائد أو ناقص 8 يا جماعة جذر 2. طبعا ده جذر 2 وجذر 3 مختلفين ما تجمعوش، أجمع دول مع بعض بس عادي. 6 زائد 15 دي ب21 جذر 3 ناقص 8 جذر كام يا جماعة؟ 8 جذر 2. برضه الحل ده كله يجي بالحسبة عادي جدا. طيب يا شباب بالنسبة للضرب يا شباب، الضرب شوف كده مثال تحكم فهمك مثلا زي ده. أي مثال بضرب إزاي؟ إذا كان عدد في مرافق سهلة لها حل على طول سريع، يعني حل بضرب أول في الأول والتاني في التاني بس. لو أرقام مختلفة يا جماعة بضطر أضرب الحد الأول في كله والتاني في كله ثم أجمع متشابه. يلا 6 جذر 3 في الكلام ده كله يا جماعة هضرب كده مرة هنا ومرة هنا. 6 ضرب 2 يبقى 12. جذر 3 في جذر كام؟
في جذر 5 بجذر 15 زي ما هي. طب 6 ضرب 4 ب24. 3 تحت الجذر ضرب 2 ب6. نضرب الخمسة في كل رقم بقى. -5 في ضرب 2 يبقى -10 جذر 5 زي ما هي. ناقص 5 في 4 ب20 جذر 2. واضح كده؟ نجمع جمع مشتبه، في شيء مشتبه هنا. 15 6 5 2 مختلف، خليها زي ما هي كده، ملهاش حل غير كده يعني. عشان وقتكم ووقتي نحاول كمان نشوف الفكرة اللي بعد كده إيه. الضرب يا جماعة في المرافق. المرافق يا شباب على فكرة لما أقول لك مثلا x ناقص y، إيه المرافق ليها؟ هتقول لي x زائد y. طب لما أضرب ده هيدينا إيه يا شباب؟ يدينا x تربيع زائد y تربيع، معلش أنا آسف، ناقص y تربيع ناقص y تربيع. عملنا هنا إيه؟ ضربنا الأول في الأول والتاني في التاني، بينهم إشارة سالب. خلاص كده؟ طيب لو جيت تفكرها بالنظام العادي القديم هتضرب تلاقي فيه حد في النص كمان، اللي هو عندك كام؟ اكس واي وسالب اكس واي، هو ده دول مع بعض هيديني اكس واي. طب وكده سالب اكس واي او سالب واي اكس، دي عكس دي، يروح مع بعض. بالتالي اللي فاضل لك بس ترى الاول في الاول والثاني في الثاني. ده يا جماعه اللي هو ايه المرافق. بس تعمله امتى؟ لما يكون عندك جذر في المقام. يعني مثلا مثال زي ده 2 على جذر 5 ناقص 1، نعمل فيها يا جماعه على 2 على جذر 5 ناقص 1. أضرب في مرافق المقام عشان أخلص من الجذر في المقام، اللي هو مين؟ اللي هو جذر 5 زائد 1، وهنا جذر 5 زائد 1. ابدأ بالمقام تحت على طول لأنه هو أسهل. اضرب الجذر في الجذر ب5، واحد في واحد بواحد، بينهم إشارة سالب. هنا يا جماعة 2 خليها ما نضربهاش دلوقتي، خليها بعدين. جذر 5 زائد 1، لأن في الغالب هتختصر مع اللي تحت. 5 ناقص 1 ده 4، مع الاتنين يدينا 2 يا جماعة تحت. يبقى الحل عندك جذر 5 على 2 زائد 1 على 2. تمام كده؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.